écran. Donc la dernière fois, كنا شفنا Bonjour. السلام عليكم. Alors المرة اللي فاتت donc كنا شفنا comment dire l'appel d'une procédure stockée. Le groupe 201 et 202. Alors, on gère la base de données. Donc, on a la procédure. وكنا عيطنا لها باستعمال الدوت نت. الفيديو il est enregistré après. Aujourd'hui, on va faire un plus avancé que ça. D'accord. Donc, نذكروا بعدا بالكود. عندي table client فيها الكود و le nom et le password. D'accord. On va faire une procédure stockée فيها l'input, paramètre d'entrée, output ou on va dire فيها select فقط. OK. Donc باش ما نكثروش donc c'est juste d'accord. Donc تكون فيها select. OK. et aussi ممكن تكون procédure stockée return in valeur بحال هذه procédure كترتورني 5 كذلك ممكن تعمر output. OK. Donc نديرو new query, créer une procédure. Oui. هيكون في الكونترول كامل. وي Monsieur Madiati, oui. قلت لك واش هادشي اللي غادي يكون عندنا اليوم غادي يكون في الكونترول. Non, non, non. لا فهمتي شكرا. لا ديال لا سيمين هذا شي جديد في السيمانه لا. D'accord. وي OK. Donc on va créer une procédure PC juge. D'accord. غنديرو فيها input output. مثلا الفاريابل A مثلا غادي تمثل لو كود. مثلا تعطيني الكود ديال لا بيرسون et quoi encore. نقدروا ما نديروش اوتبوت دابا نديرو غير عاديه بور انستون as begin. alors نديرو une procédure كتريتورني لنا لا ليست ديال المعلومات. alors select étoile from Lyon where code égale arrobas. d'accord. كما ممكن تكون عندي إذا زدنا une autre table نقدروا نزيدو une autre table qui va nous permettre de faire une jointe. الصوت تيتقطع. ah bon. Normalement راني مكونيكتي دابا بالسونتر في ليستيا. سي با واش ياك ميم عندك مسيو مزيان الصوت. يا الكونيكسيون مجهده عندي ما عرفت انا ما عرفت. يعني غادي تسجل مزيان لا فيديو سوا بيان انregistré. alors كرييت بروسيدور بي سي 2 صافي. شنو كدير هاد البروسيدور كتافيشي دونك الفيديو اللي كانت قبل كانت عندنا بروسيدور يبدا بروسيدور ماشي كتافيشي مي اون فيت كتريتورني اوتبوت كنعطيو لها انبوت كترجع لنا اوتبوت. فهي بي سي كنعطيوها الكود كتعطينا لو نون دونك هذه في اوتبوت. اما دابا البروسيدور كنعطيها مثلا الرقم كترجع سيليكت. تقدر سيليكت تكون فيها جوانتي يقدر اوتر. دونك نركزوا غير على هذا. كريي دونك بروسيدور كريي في لاباز كليون فوالا ان بتي تيست اكزيك بي سي 1 دونك ما فيهاش اوتبوت. دونك مثلا كود رقم 1 client رقم 1 attend par maintenant qui n'a pas été fourni. PC2 PC2 هي كندير ثاني مثلا 4 ولا 5. اوكي حتى لهنا مزيان. دابا نجيو دي كوتي سي شارب. Donc on veut faire appel à cette procédure. Donc le code il est valable aussi pour Windows Form. D'accord. Donc هنا ajouter
مثلا un web form اللي غادي نخدمو به web form simple دونك هذا نسميه appel. السلام عليكم أستاذ. oui qui oui d'accord appel procédure 2. D'accord. Donc, on va le formulaire ici. Alors, maintenant, comment je peux faire une page qui va appeler procédure 2, l'IPC2. C'est une chose, les entrées. Donc, c'est un A. Donc, c'est text box. Et l'affichage, ترجع لي liste. يعني select soit غادي نخدم data reader, soit غادي ندير grid view pour l'affichage, soit les deux. D'accord? Donc, je fais plus rapidement. عندها paramètre واحد input. ولكن هنا باش نريكوبيري غندير اكزيكيوت ريدر. دونك مين تكون عندك بروسيدور بحال هادي ديال ديك المره هنا كنا درنا اكزيكيوت نو كويري فقط. دابا اكزيكيوت ريدر باسكو كترجع لينا سيليكت. نمشيو دابا هنا لا باج هي هنا. دونك ميتون ان لابيل ici. une zone de texte ici. Code, on va demander donc maintenant on a le code, donner le code, il va afficher le معلومات ديالو. D'accord. Textbox on peut lui valider استعمال validateur required validator. Donc error message نديرو فيه مثلا code obligatoire. هادشي ديجا درنا كنعاودو بالنسبه لي جون اللي se rappellent pas. Contrôle أستاذ مشى لك الصوت، مبقيناش كنسمعوك. Monsieur, صوت. maintenant. Oui. وي سي بون أستاذ دابا سي بون. Parce que c'est pas logique hein, le micro il a été désactivé par quelqu'un donc faites attention donc باش نبقاو نقلبوا دابا نديرو سكانير دابا نبداو نقلبوا لي دوني ديال كل واحد. أستاذ اوكي راه حتى قبيله كان شي واحد كيخرجني من لاغينيو. حتى قبيله كان شي واحد كيخرجني من لاغينيو. il faut pas jouer ça. D'accord. سير كاين مشكل راه مثلا تيهبطوني. زيد. Attendez. Moi, la vidéo ça s'enregistre. La liste de présence il est stocké plusieurs fois. حنا غادي نشوفوا دابا هذا المشكل دابا ديال لي دروا داكسي. كما هذا عندكم لي دروا داكسي زيد. D'accord. D'accord, maintenant. Ok. Donc, est-ce que vous m'entendez? Si vous m'entendez, envoyez un monsieur, oui. D'accord. D'accord. Oui, monsieur. Donc, Oui, monsieur, c'est bon. Oui, monsieur, donc, regular expression validator. جرينا هنا كليكي عليها دونك هنا je fais error message مثلا نقول لك le code est un chiffre. validation expression غادي نديرو فيها حنايا مثلا يكون عدد اذا غنديرو 0 9 1 plusieurs fois. D'accord. Puis contrôle to valider text box 1. Donc il a
il est غلط عطاني حروف ما غاديش يتقبل لي. Alors le code de l'appel ديال procédure, je vais le mettre dans un bouton et le texte ديال البouton كذلك je vais l'appeler bouton appel procédure PC1. D'accord. Maintenant le résultat النتائج اللي غادي من تعيطوا للبروسيدور il faut afficher. Donc, je peux afficher les données maintenant dans un label, dans un panel, ou on utilise حتى le grid view. On va donc comment faire donc dans une grid view rapidement. Et je vais afficher l'affichage double. Je مرات غادي نافيشي في نفس الوقت النتيجة. D'accord. Donc المنتظر شنو هو؟ كندخل الكود 1 2 3 4. داكشي اللي كترجع البروسيدور مثلا درنا 5 ترجع بحال هاد الليسته هادي. soit غنافيشيها manuellement, soit غنافيشيها. واضحة الفكرة؟ Maintenant, je clique sur le bouton appel de procédure. Vous pouvez faire Tricas si vous voulez, sinon pas la peine pour l'instant. Alors, il me faut la chaîne de connexion. D'accord? Alors, la chaîne de connexion, la requête. Non, il n'y a pas de requête. La requête, c'est le nom de la procédure. Donc, je vais dire SQL connection. Il est importé, bien sûr. Dans la chaîne ici, chaîne de connexion. Importer سميتو. Oui, d'habitude كيعطينا automatiquement importer. Donc importer tout. Donc système.data.sql client et aussi système.data اللي فيه data table, les datasets, ainsi de suite. نحتاجو بالنسبة للافيشاج rapide في grid view. D'accord, donc la chaîne de connexion. Que doit-on faire? SQL commande. Là, ouvrir la connexion. Vraiment la connexion. Entre les deux, on va faire SQL commande. Alors pour faire appel, je n'ai pas le procédure stocké. Il y a une configuration à faire. Il y a un ex qui la commande. Donc, new SQL commande. L'isme de la procédure, c'est le nom de procédure que vous avez ici. D'accord. Donc PC2, la connexion ici, paramètre tani, point virgule. Maintenant, les paramètres d'entrée ou de sortie. Donc, on a maintenant واحد. Donc, on a de sortie, خصني جوج. D'abord, واحد غنديرو d'entrée وننتظر النتيجة ديال select. Donc, je fais SQL paramètre. Donc, je vais l'appeler, ça c'est le code param, le code P1 ou même code paramètre. Paramètre code là. Ok, ou le P1 égale new SQL paramètre. Maintenant, on spécifie le nom que vous avez donné le paramètre. On a arrobas A. Je fais arrobas A aussi. On a le type. On a, moi je vais dire le value. Le type, c'est SQL DB type varchar. Non, c'est pas varchar, c'est int. C'est int. Le code il est entier. Quand on a varchar, on dit varchar, on dit la taille 20. لو كان varchar مثلا كان varchar تزيد هنا شحال ديال لاطين عاد غتجي الفاليو. مازال واحد القضيه. دونك مازال هذا البارامتر نمشيو بارامتر ديريكشن الاتجاه ديالها واش اوتبوت واش انبوت. غنشوفوا الاخرين. بارامتر ديريكشن بوين. كاين انبوت هو اللي داخل اللي كيكون في بروسيدور ستوكين كيتعطى لها من برا. اوتبوت كترجعو. غوتورن فاليو هي داكشي اللي كيدار لي روتورن. داكوغ. هادي انبوت اوتبوت جو بونس يقدر يلعب جوج ادوار. يكون انبوت و اوتبوت في نفس الوقت. شي فاليو هادي حاله خاصه. On va faire input, c'est un entrée. Alors puisque c'est input, donc حنا خصنا نعطيو لا فالور. égal point value
لا فالور ديالو هي هذه اللي كاينه في التكست بوكس ولكن اتونسيون الفو كونفيرتي لحقاش قلنا انت d'accord il faut convertir on peut faire int.parse ou là convert to la classe de conversion to int.parse int text box 1.text configuration ديال البارامتر d'entrée salade هي هذه نزيدوها دابا في الكوماند cmd.parameter.add paramètre. Est-ce que c'est OK now? Maintenant, la procédure stockée, est-ce que je dois faire execute non-query ou execute reader ou execute scalar كتديبوندي واش ندير انت في الكود ديال البروسيدور اش داير لداخل. الا كانت غير تعطيها مثلا او ترجع لك مثلا بي مثلا اوتبوت تقدر تكتفي باكزيكيوت نون كويري كوم لو كا ديال البروسيدور هذه مثلا بروسيدور بي سي 1 كنعطيوها الكود كترجع لنا هذه غدير اكزيكيوت نون كويري ما فيها حتى شي سيليكت هنا ماشي ما فيها حتى شي افيشاج. باغ كونت هذه الا بغيتي تريكيبيري هذا الشيء اللي عطات سيليكت il faut faire un execute reader bien sûr récupérer donc le SQL data reader donc هذه la procédure PC2 فيها select ياك داكور لين كتافيش دونك حتى هي نتعامل معاها بحال شي روكيت سيليكت. مي كاين الحالات ديال اللي ما تافيشي والو كترجع لك غير الاوتبوت SQL data reader. ما درناش استاذ الاسكيل كوموند تيب. وي وي حنا جايين سي فري كو لا كوموند هادي لا كوموند ستكون معالمه بانها سيت اون بروسيدور يعني غتعيط البروسيدور وي داكور. تفكرتو دونك الحيت ديال السيمانه اللي فاتت المهم غدير كوموند تايب ايكال كوموند تايب هذا الرقم من هاد لا كلاس دي نيميراسيون ايكال دونك كوموند تايب بون ستار بروسيدور دابيتود كتكون كوموند تايب بوان تكست يعني انت كتكتب لا روكيت دابا ستارت بروسيدور داكور. هنا داتا ريدر دي ار ايكال نيو SQL data reader. Pardon, ce qu'on dit là. Je vais aller créer l'objet. On va le récupérer cmd.execute. هنا دوك هادي واش غدير non query ولا reader في الكاد بروسيدور سا ديبون كيف داير البروسيدور. تشوف دابا واش كترجع ما كترجعش داكور. تقدر ترجع سيليكت ودير اوتبوت بجوج يعني خصك دير ريدر ديك الحال ديرو ريدر d'accord. Alors maintenant je veux afficher donc j'ai prévu un label et un grid view. Donc, on a le choix d'afficher là ou là. D'accord? C'est un choix. Premièrement, maintenant, afficher grid view. On a le data table. Déclarer un data table égale new data table. كنذكر بأن الداتا تيبل contient هي ملي كتكون عامل كتفيها لي كولون اللي كيسيميليو لي كولون ديال ان روكيت سيليكت ولي لين واللي هي كوليكسيون كتمشي من 0 جوسكا كاونت موان 1 وكل لين ممكن تجبد لي فالور ديالها الا درتي 0 وتجبد دونك لو تكست ديالها. اوكي بون خصك تحدد حتى لا كولون وهي هذيك اللي نورمال 0 سكو سا دون شان كاركتير ولا نو سي ان داتا رو كونيكشن خصك تزيد تكمل تقلب على كيفاش تجبد لافا. المهم ميهمناش دابا هذا مين غيعمل هذا هوروزمون عنده اون فونكسيون كي سابيل لاود هي لاود سي اون فونكسيون كي بيرمي من الداتا ريدر تعمر لك الداتا تيبل. اوكي من الداتا ريدر كنذكر راه بغيت تعمر خصك دير بوكل شي حاجه بحال هادي هنا غادي نجيو ليها بحال هادي هي وايل دي ار ريد كتبقى تقرا طونك كاينين دي فالور كتقرا جيت فاليو 0 انسي سويت وهنا سي بلي تيب. دونك لود شنو لود دي ار هاكا. ميتنون نمشي للجريد فيو ديريكتومون داكشي اللي خرجت النتيجه بوان داتا سورس نديرو فيها لو داتا تيب et dois-je ajouter في l'ASP la méthode qui va faire la relation. Lado, il n'a pas besoin de le faire, c'est data frame. D'accord. نعاودو
داكشي اللي رجعات دونك البروسيدور رجعات سيليكت ستوكات في الداتا ريدر لحنا في داتا تيبل داتا سورس اي داتا مين اكزيكيتون سو بيتي كود. بقى دابا مثلا شي بروسيدور كدير كلشي دير انبوت اوتبوت سيليكت ربما حتى الريتيرن فاليو. ديجا راه عندي واحد النقص هي لاشين دو كونيكسيون ما درتهاش هادي لاشين دو كونيكسيون وي دونك غناخدها من هنا نيت داكوغ. دونك كنذكر اللي بغا ياخد لاشين دو كونيكسيون يدير كونيكت دو داتابيز يعطيني السميه ديال السيرفر. دونك الا ما عرفتش من هنا نمشي نجبدو من ليسكيول سيرفر وهذا الاسم بار ديفو وهذاك سلاش خصك ديرو جوج سينو غادي يقول لك ايرور هنا تشوفو. دونك نديرو اوكي. ملي كدير اوكي كونيكسيون دازت غادي ابيشيها لك هنا دابا هادي نفترضو هادي ما كايناش اللي عطينا دونك هادي الثانيه اوكي. وهنا كتقدر تشوف لاطاب ديال الكليون من هنا. لا ماشي هادي اختاريت لا موفيز باز دوني جو ريفي لو طرافاي نعاودو تولز كونيكت داتابيز سمية السيرفر باغ سمية السيرفر هنا تختار لا باز دوني كليون هي تيست كونيكسيون سي جوست مزيان اوكي. فوالا هي تزادت هنا عندي لاطاب ديالي هي لاطاب ديال الكليون لي فيو لي فانكشن لي بروسيدور كذلك هي اللي كليكيت هنا نلقى شحال عندنا جوج اوكي. فوالا بي سي 1 بي سي 2 كيقول لك بان هذه فيها دو بارامتر واحد داخل واحد خارج هو اونطري و بي سي 2 فيها غير بارامتر دونطري. لاطاب كليون هي الا بغيت تافيشي شو تيبل داتا تشوف لي دوني ديال لاطاب كليون اترافير لانترفاس غرافيك فيزيوال ستوديو. هي دونك لي دوني انطلاقا من فيزيوال ستوديو. داكور حنا دابا اللي درنا هادي بور لانستون سي جوست بور ريكوبيري اون شين دو كونيكسيون. نديرو بوطون دروا بروبريتي نمشيو ادروات فوالا كوبي هاد لاشين كيما هي جلاميس. عندنا مشكل مع هاد سلاش لاحظوا سلاش تسطر عليها كينتظر هنا واش شي اونتي سلاش ان ولا هاد المشكل كاين في لاشين د كاركتير سو فيت دو فوا سلاش واللي كانوا عندك بزاف بغيتي دير كل وحده دير اروباس او ديبي هكا كيديزاكتيفي هاد ليفي. اسكو سي اوكي داكور. دونك جيكزيكوت اسكو جي اون ايرور كيلكو بار وي يكون شي فيشي اخر من غير هذا. اوكي سكون لا وي كاين ايرور في واحد الكود اخر هذا كنا نناقشو هنا. داكور شي مشكل. Y a-t-il une question ici, fait le code? Top l'exécution. D'accord. Donc si je fais donc un code un vide, il vous dit code obligatoire. Si je fais maintenant un code مثلا 5, vous avez le code est un chiffre. Okay. Maintenant si je fais 1, ok, on va vous dire cliquer à le bouton et dire l'appel de la procédure, dire exec. في الروتور il va retourner داك الداتا ريدر اللي درناه في داتا تيبل وافيشينا في الجريد فيو. ان اوتر اكزامبل كليون 5 باغ اكزامبل. اسكو سي اوكي؟ بيان سور الا درت شي كود ما كاينش غتعطيني لا جريد فيد بيان سور هي مثلا 12 ما كايناش واحد كاين. داكور
D'accord, donc ça c'était pour la procédure stockée من هذا النوع اللي فيها juste input. اوكي نشوفوا هذا l'exemple ديال هذه البروسيدور. داكور نديرو دابا التبي الثاني دابا. دونك مثلا procédure je vais l'appeler PC 3 il accepte مثلا on va dire le nom du client, paramètre nom client le ABC ماشي مشكل برجع 20 et qu'est-ce qu'elle fait? Il affiche donc les données du client va simplifier la القضية نافيش donc select étoile from client where client.nom اللي كنا درنا jointure bien sûr. ممكن نزيدو شي table produit pour faire نضطرو نديرو دي jointures where le nom égale arrobas a d'accord et هاد select غتحتاجو execute reader. هنا غنحتاجو donc paramètre d'entrée et paramètre de sortie. maintenant n هو غادي ندير فيه مثلا العدد ديال لي لين اللي تافيشا. دونك شحال من كليون عندي هنا؟ شحال من كليون؟ pour l'instant j'ai 7 clients. دونك كاينه واحد الفاريابل سيستم سميتها @count هذه كتمثل شنو هو لو نومبر دو لين دو لا dernière requête خدمت يعني انسيرت ولا ديليت ولا سيليكت اي وحده اخر وحده خدمت. مثلا الا كان هذا رجع 7 ديال لين هذا غادي يكون 7. واضح؟ اسكو سي اوكي؟ commentaire en commentaire en SQL Server c'est apostrophe. لا أستاذ كنديرو سميتو كلشي أدو ديك اللعيب ندير كنديرو لا ماشي ديال السام الليزر دير بحال السام تيري 6 تيري 6 d'accord. Donc retourne مثلا هنا retourne je peux faire retourne شي قيمة retourne مثلا 5 ولا retourne مثلا bon qu'est-ce qu'elle doit retourner on peut mettre retourner مثلا get date نرجعوا على date ديال اليوم نديرو هنا get date كنلاحظوا مع شين كاركتير. داكور اذا هاد البروسيدور عندها بزاف الادوار هذه ياك نكريو هاد البروسيدور وي alors variable scalaire arrobas a doit être déclarée. C'est vrai j'ai changé le nom d'ILA. alors créer procédure non client select étoile from client where le nom égale arrobas non client. d'accord exécuter conversion implicite de type données date time ou int n'est pas autorisé. voilà اذا الريتيرن كتقبل غير لي زونتي كنديرو باش نحولوها لي زونتي اي دابا نحولو لدات لي زونتي مثلا كاست أستاذ كاست ولا كونفيرت لا الا كاست ماشي سير غنديرو دات بارت جيت ديت. داكور دات بارت كدير كترجع لينا بارتي دو لا دات ياك دات بارت كاينه دات بارت وكاينه دات اش عليها مثلا بغينا السنه يير كتعطي السنه من لا دات. انا نتيستيوها باش نجربها بوحديتها. ديما لي فونكسيون في السكيو تقدر تجربهم سيباريمون. هكا مثلا عطيني السنه ديال هذا النهار هي صافي. داكوغ ولا الا بغيتي لو جور ديال هاد لا دات الا بغيتي تحولها دونك اسكو تكونفيرتها لان جو سي با اسكو تحول لك العدد ديال الثواني. جو بونس لا فونكسيون convert مثلا int فيرغول get date. كاينه فونكسيون ديال دات ديف تعطيك الفرق ولكن حنايا جبنا هذا بالسياق سي بون مزيان صافي مزيان. هذه شنو هي العدد ديال الثواني من واحد السنه محدده ما عرفتش بالضبط
واش 1970 ولا، لكن لا ثواني قليل، هادشي قليل ماشي هاد الثواني هادي. عدد لي جور يمكن هذا كيف لي جور أستاذ؟ عدد لي جور، عدد لي جور دونك سي 44 319 ديفيزي 365 121 عام ناقص 2021 2021 ناقص 121 تعطيك 1000. كيحسبوا التاريخ من سنة 1900. داكوغ وي. دونك ممكن نديرو هادي ولا الأخرى بحال بحال. نديرو اللي بغينا هنا مثلا، نديرو هنا مثلا كونفيرت عطيني لا دات لو نومبر دو جور من سنة 1900. هذا غير باش نعرفو بأن ممكن تروتورني. غالبا هاد الروتورن كتروتورني غير ليطا، واش 1 ولا 2 ولا 3. فايت خدمتو بروتورن في لي بروسيدور ولا جامي؟ وي مزيان. لا اوتبوت ماشي هي روتور. روتور كان عندك الحق ديرها غير مره واحده. روتورن 1 مثلا درتي روتورن 1 روتورن 1 روتورن 2 اوكي. الاولى اللي غتصدق هي هذه، هادو ما غاديش يوصل لها يعني وحده. بار كونت في الاوتبوت عمرهم في البروسيدور. داكوغ واضحه. دونك نخليو غير هادي روتورن وحده. نعاودو نقراو لا بروسيدور. كنعطيها لو نون كليون دونك نكريا، كتمشي تجيب ليا الليسته ديال لي كليون هي افيشا. هادي دابا خاصها اكزيكيوت ريدر، هادي ما فيهاش حكا. بالنسبه للكود قبيله درنا البروسيدور، درنا لافيشاج في جريد فيو، كان ممكن نديرو ديريكتومون في اللابيل هنا، نبوكليو على اللابيل، نديرو وايل دي ار بوان ريد ونريكيبيريو جيت فاليو كل كولون بوحدها. جيت فاليو 0 بوان تو سترينغ جيت فاليو 1. ولا الا كنتي عارف التيب مسبقا تقدر تحدد التيب ديالهم ديريكتومون جيت دابل جيت سترينغ اوكي جيت دابل جيت دات تايم. لكن الافضل ديرو جيت فاليو بوان تو سترينغ من بعد عاد كونفيرتي. كنرجعو بروسيدور كنعطيها لو نون دونك نديرو باكزيكوتا بس 3 خصني نعطيها لو نون. لو نون خصني نشوف شنو عندي في لي نون. مثلا فؤاد بعد فيرغول. البارامتر الثاني سي ان اوتبوت هو العدد ديال لي لين اللي رجعت هاد السيليكت. غترجعي واحد جو بونس لحقاش درنا لو نون. اذا خصني نوجد ديكلار هادي باش نديكلاري واحد الفاريابل اكس اللي غتريكوبيري فيها انت، ونجيو هنا ونديرو اروباس اكس سي ان اوتبوت بلابيل اوتبوت الو سيليكت. هادي غتافيشي راسها اوتوماتيكمون. اوكي دونك جيكزيكوت ici. alors syntaxe فوالا عندي بعدا لي ميساج قال لي واحد لا لين ايتي افيكتي اي رجعت لي سيليكت. باقي نشوفوا الاكس شنو فيها. دونك برينت اروباس اكس نعاودو. دونك الاكس غيكون هنايا هو واحد، يعني لي لين شحال من لين افيكتات. اسكو سي اوكي. Donc, si je vais vers le client, edit. Non, edit, but select. Donc, عندي هنا إلا كان عندي جوج الناس عندهم نفس السمية il va retourner 2. وإلا عطيتي شي سمية ما كايناش مثلا سمية ما كايناش هنا خالد مثلا ما كاينش مثلا خالد يعطيك اكس تساوي 0 ياك. علاش اكس هي ان، والان شنو هي اروباس كاونت هي العدد ديال لي لين اخر سيليكت. داكور هو بعدا ما كاين والو في السيليكت وكاين 0 في الاكس. داكور ماتنون هاد بي سي 3 كيفاش غنتعاملوا معها دي كوتي سي شارب. داكور دونك جو في كريي لا باج. دونك كريي une page web form. Donc là je vais appel
بروسيدور اللي فيها كل شيء الانواع بس 3 دونك البروسيدور كيف ما عطيتها لو نو يصير خصني نعطيها لو نو اترافير تكست بوكس ولا اوتر ياك اوكي وننتظر واحد البارامتر ديال السورتي هنا وننتظر ريتورن فاليو. بالنسبه للريتورن فاليو سي ان بارامتر الاسم ديالو سميتو الريت فاليو. الاسم ديال البارامتر ديال نون كليون سي نون كليون ان سي ان. كاين هذا ديال الريتورن باش نعرفوه كنديرو الريت فاليو سي دونك شفنا عندي ان مورسو دو كود فوالا هي الاسم ديالو بار ديفو هذا الريت فاليو راح نجيو لها نشوف دابا بي سي 3. دونك دابور جو في ان لابيل باش ندخل الاسم ديال الشخص اللي غادي نقلبوا على المعلومات ديالو. لابيل تكست بوكس نقول مثلا دوني لو نون اللي بغينا نجيبو المعلومات ديالو. ممكن تبدل الروكات تولي دير جوانتور تجيب لك دوت طابل ماشي ضروري تكون غير طابل وحده. اوكي لو تكست بوكس دونك il est obligatoire on va mettre un required validator donc le nom obligatoire et control to validate text box 1. Vous pouvez ajouter aussi كما درنا في الحاله ديال الكود قبيله نديرو ان regular expression باش ما يدخلش مثلا الارقام لو نون مثلا لو نون doit contenir que des caractères. D'accord. Alors control to validate c'est textbox 1 toujours. Il faut ajouter validate expression. Donc بالنسبة لvalidate expression لو كانت عندي ايميل ولا تليفون ولا هادو موجودين ولا ادريس موجودين هاي ايميل موجودة بلا ما تعاود تكتبها يعني ادريس ديال بحال ادريس HTTP www.168 فورما ديال ادريس URL زيب كود ولا الكود ديال 4 الارقام 5 الارقام. المهم حنا ماغاديش نديرو هادشي on va supprimer هادشي الا بغينا نديرو ديالنا. Donc d'habitude vous devez commencer par chapeau كتعني بداية ديال لا شين دولار مي سي بار ديفو كتزادو. هنا نديرو لو نو نتأكدو بأنه فيه غير الحروف ماجيسكول مينيسكول دونك نديرو A Z حروف من A jusqu'à Z أو لا A ماجيسكول jusqu'à Z ماجيسكول. Ça c'est une liste اللي غتعاود ان بليزيور فوا مي لو نو مينيموم باش يكون لو نو ريال يعني ما كاينش شي سميه فيها حرف ولا جوج ياك مينيموم 3 اقل سميه ممكن يكون فيها 3 كاين سميتو جوج حروفه ياك نديرو 3 دونك من 3 للفوق هذه كتعني من 3 للفوق ولا دير ان بليزيور اوكي فيرغول اوكي 3 للفوق on va le tester aussi. Mettons un bouton ici. Donc je vais appeler ici appel la procédure ثلاثة. Alors خصني نوجد فينا نافيشي داكوغ. كما درت قبيله في البروسيدور دو استعمال كريد فيو ممكن حتى هنا لكن انا عندي ماشي غير عندي حتى الاوتبوت وعندي الريتورن يعني عندي خصني ريكيبيري هاد القيمه اللي غترجع وغير ريكيبيري حتى الريتورن. الريتورن on n'a pas récupéré le return oui on n'a pas récupéré le return نسيناه ماشي دونك الريتورن يمكن كدير له اروباس سي جو مابيل ايكال كوم سا وهنا نديو برينت اروباس ار لو نون مختلف ولكن لاحظوا الريتورن هو لو نون نديرو فؤاد باش يجيني معلومات مجدين فوالا دي تجربه نجربو. دونك هادي السيليكت هادي نتيجه هاد السيليكت زيد نشوفو في لي ميساج رقم 1 نتيجه هاد الاوتبوت وهاد ار هو هذا اللي رجع لي هو العدد ديال لي جور من 1900 اسكو سي اوكي اذا سا مارش. دونك لاحظوا الريتورن درتها حدا لا بروسيدور ايكال والاوتبوت الا كان نديرو دي فاريابل جداد وكنديرو حداهم بانه سي سون دي فاريابل دو سورتي ماشي يعمرهم ما يطلبش مننا نعطيو لا فالور. نفس القضيه هنا كيف ما افيشيت انا اكس و ار خصني نافيشي بشي لابيل اكس و ار وخاصني سيليكت بيان سور افيشي فيها. Donc qu'est-ce que je peux faire on va mettre un label
اللابيل ici نديرو نافيشي فيه مثلا الاوتبوت et un label نافيشي فيه الريتيرن شحال رجع ليا كيما درنا حنا le return valeur le value اللي هي كتعني le nombre de jours اي بالنسبه لا ليست ديال اللي عندهم الاسم المعلومات ممكن نديروهم في لابيل بيان جو بو لو فير في بانل اسكو جو بو فير في بانل سيكون عنده بروبريتي تكست ما عندوش بروبريتي تكست سوا ديفيسيل خصك اجوتي دي كومبوزون on va laisser après نديرو لابيل pour l'instant ولا ممكن تافيشي بريسبانس باريس مي سوف كو ريسبانس باريس كتافيشي خارج الفورميلار هنا غنديرو لا ليست دي زانفو دي كليون داكوغ ولا ديال اللي جاب لينا السيليكت بروسيدور اوكي دونك كليكون سور ابيل بروسيدور دو ميم بدينا نحاولوا نربحوا الوقت هنا نمشيو للبروسيدور ديال الكوبيلا غنكوبي حتى لهنا برك دونك شنو عندي في بوطون كليك عندنا لا شين دو كونيكسيون عندنا لا كلاس دو داتا كليون سكيل كليون الوغ شين دو كونيكسيون البروسيدور 3 كوموند تايب خصنا دونك امبورتيو سيستم بوان داتا كاين كوموند تايب فوالا commande point cmd point commande type égale commande type point store procedure يجيو دابا لي بارامتر راه شحال من بارامتر دونطري ولا دو سورتي عندي واحد اونطري واحد سورتي وما نساوش الروتور يعني ثلاثه ديال لي بارامتر دونك ثلاثه ديال لي اس كيو ال بارامتر نبداو بالاولاني اللي هو ديال لونطري حنا خصنا نعطيو القيمه ديالو دونك الاسم ديالو في لاباز الاسم ديالو في لاباز ولا في البروسيدور c'est arrobas non client c'est le nom donné في البروسيدور ستوكي داكوغ كتكون الريكيت هنايا سيليكت انسيرت كندير بارامتر هنا هنا الفو سبيسيفي البارامتر اللي عندك في ليست بروسيدور لا كونيكسيون بيان سور ماشي با كونيكسيون باردون تيب النوع ديالو دونك شنو النوع ديالو هنا على حساب شنو دار ديكلاريتي هنا فارشار 20 دونك كدير هنا فارشار فيرغول سايز هو سايز هنا هاد الكونستركتور فيه ثلاثه لي بارامتر مزيان هاد البارامتر حنا اللي غنعطيو له الفالور من التكست بوكس اذا غنديرو بوان فاليو اسكو جو دوا كونفيرتير نو غنمشي ديريكت نمشي للتكست بوكس 1 بوان تكست بوكس 1 بوان تكست هي اللي غندخل فيها لو نو اللي ندخلو فيها لو نو مزيان الوغ ناجوتيو هاد البارامتر في البروسيدور نقدر نخليهم حتى الاخر ناجوتيهم كاملين حتى الاخر نديرهم كاملين دونك البارامتر هو هذا الانبوت داكوغ هو تقاد هنا دابا نقادو الاوتبوت لا مازال خصنا واحد لا لين هي خاصك تقول هذا بانه انبوت بي ان بوان ديريكشن ايكال بارامتر ديريكشن بوان انبوت خاصك تقولها دونك اون كلير نيت داكوغ سالات هنا نديرو دابا ديال الاوتبوت SQL paramètre P2 égale new SQL paramètre الاسم ديالو نرجعو للبروسيدور سي ان واي ديالو هنا ما عندوش القيمه تات اكزيكيوتي عاد غترجع لك القيمه ما يمكنش غادي نعطيو له بوان فاليو هنا سي اي لوجيك داكوغ دونك هنايا بي دو بوان فاليو ماشي حنا اللي نعطيو لها باسكو البروسيدور اللي خصها ترجع ليا هاد ان داكوغ داكشي اللي كنشوفو حتى كنعيطو للبروسيدور عاد كتريتور لينا شحال عندي في الان اللي هي اكس هنايا في داكوغ شنو عندي دابا الديريكسيون اتجاه دونك ديريكشن تساوي بارامتر ديريكشن بوان اوتبوت هذا سهله بقى لينا هذيك الحاله خاصه ديال الريت فاليو
return value هي c'est un SQL paramètre mais هي spécifique donc غادي نسميها valeur returnée param باش ما ننساو paramètre égal new donc les paramètres في البروسيدور ديما int d'accord يبان فردي من نرجع انت دونك هنا الاسم ديالها ما كاينش يعني لاحظوا ما كاينش هنا في كي انديكي الفوق سميت الفاريابل لا اوكي دونك سي جوست كتريكيبيري الاسم ديال واحد الكلمه سميتها ريت فاليو ريت اللي كنحطها هنايا كنفهموا بان هذا البارامتر سي ان بارامتر دو اوتو وي اس كيو ال دي بي تيب سي ان انتي توجور دونك بوين انت d'accord ok et غادي نحدوا الاتجاه حتى لهادي باسكو كيما درنا ديريكشن بارامتر فالور بارامتر بوان ديريكشن ايكال بارامتر بوان ريتيرند فاليو داكور هي ريتيرند فاليو كتانديك نعاودوا عندي ثلاثه واحد انبوت اوتبوت واحد الريتيرن اجوتيهم بثلاثه للكوموند قبل ما نيكزيكوت ما تنساوش سيليكت كاينه هكا سيليكت هذه هي الافيشي هنا في ترتر لينا في داتا ريدر دونك اجوتي بي 1 بي 2 بارامتر هذا كان ممكن نسميوه توا بي 3 اوكي ماتنو لو كان ما كانش عندي هذا السيليكت سيبوزم هذه ما كايناش كان هادو كامل كنت غندير اكزيكيوت نون كويري ندير هنا ندير cmd بوان اكزيكيوت نون كويري وهنا سالينا وشنو غتريكيبيري غتلقى القيم اللي تريتورنا غتلقاهم في البي دو بوان فاليو وفي فالور بارامتر بوان فاليو هذه هي القيم اللي هذه القيمه اللي تريتورنات وهذه القيمه اللي رجعت في الاوتبوت اوكي دابا المشكل هو عندك سيليكت هنا كاينه سيليكت اذا سم اوبليجي نديرو اكزيكيوت ريدر اللي غتلعب تجيب لي كلشي تيكزيكيوتي كلشي بصح دونك نديرو اكزيكيوت ريدر pour récupérer alors pour récupérer donc النتيجه نديرو SQL داتا ريدر ولا بغيتي ديرها في داتا تيبل وتجيب شي data grid view pardon c'est possible de faire mais pour l'instant je vais pas le faire ندير بوكل او دير مزيان دونك هنا باش نقراو هذا الشيء اللي جا data reader اللي جا من هاد السيليكت بالضبط غادي خصنا نديرو بوكل dr.read دونك كاينين دي لين داكور اوكي vous lisez et هذه بالنسبه باش ريكيبيريو سيليكت بالنسبه لهذوك لي بارامتر الاخرين انا وجدنا لهم واحد لابيل سي حتى الاوتبوت الاوتبوت لابيل شحال لابيل جوج نمشيو لابيل جوج خلي هذاك الشيء اللي تما بوان تكست بلس ايغال valeur égale donc plus P2 c'est P2.value d'accord point to string puis label اللي فيه la valeur retournée سميتو label جوج ثلاثة point text plus égal donc غادي نديرو هنا valeur donc retour plus concaténer donc هنا نشدو البارامتر سميناه هكا valeur paramètre get paramètre en value point to string ثاني مع label jour هادو العدد ديال لي جور depuis مثلا 1900 اخيرا شنو عندنا هاد اللابيل الاخير هنا خصنا نديرو تحتو الليست ديال لي كليون دونك سواء افيشي هنا نيشان ولا دونك نستعملو هنا في البوكل اوكي غنمشيو المعلومات اللي عندي
Donc le code non converti ناخذوه برشا dr.get select جبنا كل شيء select جبنا كل شيء étoilé عندي الكود وعندي لو نو عندي الباسورد et les autres donc get غنديرو get value لا كولون رقم 0 اللي في select point to string الكود ديال لانين الاولى باش كدير dr.read راك في لانين الاولى في المره الاولى بيان سور وهنا كاين غير سطر واحد هeureusement ماشي مشكل ما كاينش بزاف donc string le nom ديال الكليون égal بنفس الطريقة dr.read dr.getValue واحد قرن الثانية قلتي في select خصك تأدابتي أخيرا الباسورد جو بونس باسورد troisième colonne ici ممكن نزيدو الصالير تليفون si vous voulez dr.getValue 2 هذه c'est une ligne نمشي لللابيل ونقاد الامور ديالي هنا لابيل 4.text بلس ايكال علاش بلس ايكال الا كان بزاف لي لين هنا ما كاينش بزاف لو كود 2 بوان سي لو كود فوقاتني مع الكود بلس نديرو واحد فيرتيكال نبعدو شويه هنا لو نون ايكال بلس لو نون كان ممكن نديرو جريد فيو بحال قبيله بغينا نبدلو و غافوار يعني كل مره كيفاش مع الكود الباسورد الباسورد الصراحه ما خصوش يكون اون واضحه هنا دونك هادي ريكوبيري سيليكت حيتاش كاينه سيليكت وكان ما كانش سيليكت هنا كنت غادي نخدم غير هاد لي انبوت اوتبوت ولا الريتورن فاليو الريتورن فاليو كتستعمل لكن شي مرات ماشي دائما مي غالبا كترجعي لي زونتي داكور دونك نكملو نرجعو للكونيكسيون شنو درنا كنا فتحنا الكونيكسيون اي باش تسالي خصني نسد لا كونيكسيون اكزيكوتي في الوقت اللي تاكزيكوتي ممكن دابا ندير لكم هذا الكود dans un fichier Word ici pour que vous travaillez vous-même donc ça appel de procédure se fait en C#. Donc c'est valable pour le Windows Form plus le Web Form حتى في لايسبو ولا في لادوب اوكي d'accord donc vous avez procédure 2 ديك اللي درنا قبيله نعطيكم غير le code comme ça la procédure de stocker les deux c'est la deuxième fichier et vous avez le formulaire à faire. Le forme à réaliser. Le code du bouton حالة ديال simple appel ديال select c'est dur PC juge deuxième ثلاثة بنفس الطريقة ناخدو الكود ديال البروسيدور اللي خدمنا ممكن تخدمو أي بروسيدور ديروها لابيل مزيان تستعملو كاع لي كا فيغور
puis l'interface graphique. Webform sous forme image. ممكن هاد الليست كليون تاني نديروها في كريد فيو. D'accord, vous pouvez le faire. Mais avec et enfin code du bouton. Le procédure 3. C'est un peu long لحقاش درنا بزاف الانواع ديال لي بارامتر. D'accord. Donc le fichier à تخدموه, je vais vous l'envoyer. D'accord. Arrêtons l'enregistrement. Oui, qu'est-ce que tu as d'abord?